ميمتو، انا بغيت نهضر مع ميمتو، OK. ولحد الساعة البرقادي تنهضر انا وياه وتيجاوبني ومحترم الراي ديالي، وفيما صونيت ليه تيقول يا خويا امير انا راه ما باغيش المشاكل، ولكن ها انت دابا غادي في الصلح والامور غادية مقاده، فما بك تسمعت بان جا عندهم شي انسان ومشاو للمحكمة وداروا بيا شكايه، يعني هاد الناس راه ما باغي لا صلح لا والو، وما غاديش نبقى انا حاط ايدي على خدي ونتسنى. هذه هي هضره البرقادي في ال privé. قالك يعني انت تتقول لي الصلح وكذا وكذا، شوية انا تسمعت هضره اخرى، يعني راه الصلح راه ما كاينش، هما ما باغينوش. هذه هي هضره البرقادي، يعني هما اصلا ما بغاوش. قلت له ودي راه قالك 30 مليون، قال لك انا جيبوا لي screen او جيبوا لي شي واحد او لا شي دليل انني طلبت من شي واحد 30 مليون او لا طلبت شي حاجة. انا ما طلبت حتى حاجة، انا ما طلبت والو، انا كنت نطالب انه يتشد ويدوز الحبس. مع كال شكرا لك، واش فهمتي؟ يعني هنا 30 مليون، انا 30 مليون تمالو هو البرقادي، تمالو واش داير؟ قاطع الرجل. 30 مليون راه بزاف اخي البرقادي الا كانت بصح في الواقع، فهمتيني؟ ولكن المحكمة راه في حد ذاتها راه تتحكم بجبر الضرر. قلتي تمالو، قلتي تمالو قاطع رجل، راه تكوين عصابة اجراميه، استدراج، السرقة الموصوفه، تشهير، زائد الليل كيتحسب عاوتاني ماشي بحال النهار. زيد نشرح ليك عاوتاني. ها oui متفق معك. ها رئيس هو مكون رئيس، هو كيتسمى رئيس العصابة اجراميه. نكونوا واقعيين، راه ماشي قاطع رجل، راه كرامتي وشخص هذيك اللقطة اللي شاديني وداو لي نضادري وتليفوني وفلوسي وضربوني بجناوه وكذا، راه اكثر ما يقطعوا لك رجلك. تميل يقطع لك رجلك راه كيحيد الالم، ولكن ملي كيتلاح الفيديو راه ما كيبقاش يتحيد الالم، كتبقى ديما مألم، كتبقى ديما تشوف. ملي ولاو دابا من دبا وهبه، واحد باقي ما ماسحش اخر السوق كيقول لك بيضقك سلخك دار لك فعل لك ترك لك. القانون ان شاء الله فين غيوصل وغتشوفوا ديال بصح، حيت بنادم دابا كيسحب راسو شي ضحك، ولكن راه ملي غتوصل قدام المحكمة بنادم ياك عاد غنهضروا. دابا ما كاينش الهضرة. خوت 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 خوت، راه قلتها لكم شحال من مرة، راه قلتها لكم شحال من مرة، راه احسن حاجة وهي انكم نتوما تضبطوا النفس وتخليوها حلوة. راه تقدر يتصعد تصعيد فيما وصل، ولكن شكون اللي غادي يبقى غيتقرب منه بنادم وغادي يبغي يهضر معاه ويكومونيكي معاه؟ الانسان خويا ماد الله يحفظك، الانسان اللي ما تيقلبش على المشاكل وباغي الصلح، راه يحقد ولا ما يحقد، راه السيد راه دويت معاه، راه كان غادي في طريق الصلح. واقسم برب الكعبة وانا شاهد على هادشي، والله ما جبد ليا الفلوس. انا بعدا تنهضر على نفسي، الا جبد الفلوس لشي واحد اخر الله اعلم، اما انا شكون اللي قال لي 30 مليون البرقادي؟ قال لي نسيم، قال لي السيد 30 مليون. انا هذا اللي غنجبد مع الفلوس انا، واش انا داخل الرحبه كنبيع في راسي، انا عندي كنبيع في بقر، راه ما يمكنش اصاحبي. راه شوف، راه مسالة كرامة، راه ماشي مسالة فلوس. حتى الفلوس راه انا راه كنخسروها يوميا. الفلوس راه ورق مطبوع وكنعيشوا به نتخلصوه. هذا اشنو غندير بهاد الفلوس كاملة انا مثلا؟ اش بغيت ندير بهاد الفلوس؟ انا ما مركزش على الفلوس. كون بغيت تركز على الفلوس نمشي ندير شي حوايج خايبين. من انا راه كنخدم دماغي يا صاحبي، كاين بنادم كيخربق، قال الفلوس ما قال الفلوس، خلي الاشاعات يقولوا اللي بغا يقولوا. انا شوف ما كنقول حتى شي حاجة، انا مسالة كرامة، قلتها لباه وقلتها لمو، ولكن بنادم يبغي يلعب مورايا في ال terrain راه ما غيقدش. حتى انا راه انسان قانوني، ما كنخالفش القانون ديالي تحت شعار الله الوطن الملك، وحقي ان شاء الله غناخذو بالقانون. وانا ثقتي في الرجال السي الحموشي وثقتي في النيابة العامة. ولكن انت مستعد تلطخ صورتك وسميتك في الحبس مثلا ولو غير شهرين. انا جاتك فيزا ولا جاتك شي contrat السجل العدلي، بغيت تهبط لكندا ولا بغيت تمشي لشي دولة، غتلقى راسك السجل العدلي ديالك مسخ. وفهمني. قال لك كيف تخاف الفقر وانا خزائني ملآنة لا. نهار الجمعة مكلا ولا الاربعاء ولا البارح مشى هو بوحدو، راه ما مشى حتى واحد، وقال لي غنطلع ال live ونقول كاش وقع، وما بقاش بان. صونيت ليه 3 المرات ولا 4 ما جاوبنيش، باش تقول لي عيطوا عليه هما اولا هما اللي سميتو، راه ما كايناش هاد الهضرة، راه مشى بوحدو تلاقى بهم. فهمتي؟ انا تنشوف ان الام ديال الياس هي الانسان الوحيد اللي ممكن يهضر معاك ويطلبك. وانت شوف باش شكون اللي تفهم. مصيفط، نقول لك شكون تا هو اللي داير يدو معاهم ولعبات مردو من الفم، هو اللي مصيفط راسكو جاكا، باش نكونوا واضحين. مردو من الفم هو اللي مصيفط راسكو جاكا. علاش حتى طلعتي معايا امير ما طلعتهمش هما في اللايفات، وبقاو حاقدين وحلا لهم هنا، عياو يصيفطوا ليا طلع معانا اشرح لينا، قلت لهم لا. ملي شافوك حتى طلعتي مرضوا، فهمتيني؟ لا، انا كون شميتي فيا انني انا لاعب على مصلحة ولا شميتي فيا انني باغي شي حاجه، راك غادي ما تسوقنيش، ما هما تشوفنيش. هما عندهم مصلحة دابا فيا انا نطلع معاهم في اللايفات ويطلعوا ال buzz ويبداو يعيطوا لعائلة فلان فلاني ويبداو يدوروا معاهم هنا ويدوروا معاهم هنا، غنديروا ليه غنفعلوا ليه كذا. انا عارف شكون هو المردوم الفم اللي كيعيش في قنيطره، مصيفط الجدرو اللي كيعيش في كازا اللي راسو بحال الكوجاكا، مصيفطو الجديدة على اساس باش يدير شكاية وكذا. شكاية راه كتكتب الدراري ب 20 درهم 10 درهم، نقدر نكتبها لك انا وتمشي تخرجها، كتدخل عند وكيل العام يستقبلك احسن استقبال، حيت حنا عايشين في دولة الحق والقانون تحت شعار الله الوطن الملك. يعني يكذب عليكم شي واحد يبدا يقول لكم انا رئيس جمعية فلان ولا جمعية كذا ولا كذا. القانون كيحكم بالعين وكيحكم بالودن وكيحكم بالشهود وبالدليل وبالبرهان والتاريخ. ما يقدرش يبقاش يكذب عليكم شي واحد يطلع اللايفات على دارنا ويبقى هاو هاو هاو، حتخلينا بنادم كيسحبونا حنا خايفين. ترى ما تخلعنيش، والتجري طوالك اللي عنده شي طوال يجريهم. حنا ما كنخافوش، حنا راه ما كنخالفوش القانون، راه ما غيزريني حتى واحد فيكم، لا داك مهدوم الفم ولا داك راسكو جاكا ولا شي واحد اخر، باش نكونوا واضحين. انا راه غادي بقانون étape étape. انت ما تركزش على بنادم بعيد، شوف انت ما تركزش على بنادم بعيد، حاول تركز على الناس اللي تيهمهم الامر اللي هي الام والاب تاعو. اما الباقي راه كل واحد تيقلب على مصلحته الشخصيه. باش نكون معاك واضح، انت شوف هذوك الناس راه ملي تكون في واحد المشكلة خاي البرقادي وتيتسدوا عليك البيبان وما تتبقى فاهم والو، راه تيجيوك المحللين الاقتصاديين وتيجيوك المحامين وتيجيوك اللي تيديروا في راسهم مع جمعيات وتيجيوك. واش انت هاد القضية ديالك انت هي الوحيده؟ واش قضيتكم نتوما راه قضية عاديه؟ فتح الخير، شكرا. راه قضية عاديه، راه كاينين قضايا اخرى، كاينين دريات اطفال تغتصبوا حتى واحد ما تيمشي يوقف معاهم. راه كاينين شي مشاكل كحلة واقعه في المجتمع حتى واحد ما تيمشي يبغي ينصفهم ويعطيهم حقهم. فين بنادم تيمشي؟ تيمشي الحاجة اللي فيها ال buzz، تيمشي الحاجة اللي فيها هادي. غادي يقول لي بنادم مثلا انت امير علاش دخلتي؟ انا تنعرف هادو بجوج، هذا راه مشيت انا وياه راه دوزنا 3 ايام في جديده، الياس راه دوزت انا وياه لايفات مسطي، ضحكنا تعينا، تلاقينا في جديده. انا تنشوفهم هادو واحد جوج الناس تنعرفهم، ناضت بيناتهم، بغيت نفاريها بيناتهم بالخير. ما قلت البرقادي سير اخويا دير دعوه، واش دير واش تفعل واش ترك، ما قلت الياس سير غرقوا. تنقول لهم ديروا تنازل وفاري وكل واحد ديروا التزام مع بعضياتكم، ما تجبدني ما نجبدك، لكم دينكم ولي دين. سير عيش حياتك في السوشيال ميديا، راه السوشيال ميديا كبيره، راك دير concept مع الكور وتصيب راسك قاضي الغرض. راه ماشي من الضرورة تبقى منحاصر في نفس الجمهور وفي نفس المجموعه، surtout ما عندهم الوقت، عندهم الوقت ما خدامين ما والو، خدمتهم هي السوشيال ميديا. راه لا بغى يدير البرقادي concept راه ماشي من الضرورة يهضر على الياس، ونفس الشيء بالنسبة لالياس ماشي من الضرورة يهضر على البرقادي. راه كل واحد حياته غادي بها كيف ما بغى هو. شوف هما الهدف ديالهم، انا نقول لك واحد القضيه، شي وحدين انا عارفهم هذوك اللي دايرين ب حد دابا هما ما تيحملوكش امير. علاش؟ قال لك طلعتي فلان في هذه القضية ودخلتي في هذه.